السلام عليكم. هذا البرنامج تحت نقول التجربة أو البناء. طلب مني هذا الأخ من ولدة، وراح نبعثه له ونشرح له برنامج كيفاش يعمل، وإن شاء الله كونوا في تواصل باش نخدموا البرنامج هذا حتى نطوره إن شاء الله. بسم الله، ندخلوا على بركة الله. نبدأ نشرح لك. تدخل هكذا دير نوتيليزاتور نوتباس اونطري. هنا عندك تسجل لي كليون تاعك، تسجلهم، تخير النوع تاع لاكارت ودير زانفورماسيون النيميرو تاع لاكارت وكيفاش خرج وكيفاش ديري لي اكسبريمي لو. فوالا، وتخرج منا. هنا دير لي فاتمون، تسجل كاع لي فاتمون تاعك. مثال هاوليك لي فاتمون، كاين هنا قفطان نيميرو 33، ديرو النيميرو تاعو هنا. ولا كان قفطان واحد اخر ديرو 34، تفرقهم بالنيميروات هذوما. هذا هو النيميرو تاعهم، وهذا النيميرو تاع لوجيسيال خاطئ. هذا ليسونسيال تيزا النيميرو. اي كما نقولوا لباس تسجلوا هنا. دير تيب تاع لباس، عايزون دير هنا كراكو 34، ودير لو بونتير تاعو هذا شحال هنايا، البري تاعو شحال تبيعو، هتكريه 10,000 باغ اكزومبل. فوالا، لا كولور تاعو بلانش ولا صديقو. تاجوتي فوتو، نحبي تاجوتي فوتو عندها. فوالا، في فوتو تاجوتيها ديري لا فاصون. اون فوا يتسجل هنايا تلقاه في لا ليست هنا، في لا ليست مسجل. سي بون، تلقاه في لا ليست مسجل. سوفغاردي سي بون. دوك الموديفيكاسيون، تحب دير موديفيكاسيون ديرها هنايا. تعاود كليكي هنا موديفي وتموديفي واش حبيت بري هنايا، تموديفي لو بري تاعو ولا ليسونسيال. تخرج من المني، تدخل هنا في لي بوطون. كي تحب تولي من المني، عندك هنا في الريزيرفاسيون. هنا تخير اللوكاتير اللي درناو باغ اكزومبل، ولا تسجل لوكاتير. هنا اكزيستي لوكاتير، ولا ما كانش اكزيستي لوكاتير عندك، تسجلو من هنايا. تكليكي منا ودير باغ اكزومبل باري لي دات ناسيون تاعو، دير كاع لي زانفورماسيون تاعو، لا كارت ليميت ناسيونال، ولا النيميرو تاعها هكذا. فوالا، اكسبريمي لو تسبريما، ديري لي جي باغ اكزومبل. فوالا، تحب دير له فوتو، دير له فوتو. تحب دير له نيميرو تاع التليفون تاعو، دير له نيميرو تاع التليفون. هنا دوكا ما كاش هدايا. هنا كي تحب دير واحد جديد بصح هنا دوك تخلي عليه، خلاص تخلي عليه. عاود نكليكي هنا، نقدر نموديفي ونديرو النيميرو تاعو تاع التليفون، ولا نزيدوله، ولا نعاود نخيرو دوزيام فوا باش يزيد يخرج. هاكا نسجلتو. هنا عندنا لي فاتمون. برومييرمون تخيل كراكو باغ اكزومبل، تخيل كراكو باش نضربو هدايا، تخيلو هكذا. فوالا، دوك ولا حبيت دير كونطرا دو لوكاسيون، كليكي على هادية. معناتها جاي كي تجي دير كونطرا، معناتها خلاص حيجي يديه كيما نقولو. تكليكي على لوكاسيون هادية. فوالا، ودير له لي زاكسيسوار اللي يروحو معاه هنايا، ودير بري تاعهم. باغ اكزومبل دير شوف، انا ما نعرفش فوال، باغ اكزومبل فوال، دير البي تاعو باغ اكزومبل هكذا. مثال دير اوبسيرفاسيون. هذا كي يجي يكريه لوكاسيون. هنايا نهضرو على لوكاسيون ماشي ريزرفاسيون. لوكاسيون درنا له هنايا، خيرنا هذا، خيرنا اكسسوار، درنا الفيرسمون. باغ اكزومبل فيرسي شاف نسيت هكذا. فوالا،
وهنا طالو دات كاش يولي دات لوتور تاع 24 اور. فوالا عندك هنا تقدر ديرلو كي فوالا هنا تاع روتوني كوسيون. هنا دوكيمون دوبوزي هنا ديرلو كوسيون يعطيهولك يعني الضمان دراهم الضمان كي يدي هذاك واسمو لباس يعطيك دراهم تاع الضمان تحطهم هنايا. بالك كيش ما يخسر فيه ولا شي حاجه اون كيخسر فيه ولا شي حاجه تنحيلو المبلغ هنا زعما عطاك زعما باغ اكزومبل مثال عطاك هكذا باغ اكزومبل وكي جا خسر تنحيلو غير باغ اكزومبل فوالا هكذايا مثال ولا هكذا باغ اكزومبل فوالا هكذا مثال نحيلو النص وتعاود تردلو الباقي المبلغ. وهنا عندك اور دو روطار هاوليك شنو يكون دار روطار في مجابولكش في الوقت ديرلو بينايتي دو روطار من هنايا تحكم تموديفي البري تاع روطار تموديفي من هنا زيد واش حبيت موديفي واش حبيت هنا فوالا عندي فوالا تخير دوزيام فوا تخير هكذا يعاود تحسبها هنايا. هذه هي ليسونسيال. نعاود هنا نفهمك هنا في هذه هذا التوتال تاع هذا يحسب الفاتمون لي فاتمون اللي هما هذا هو التوتال تاعهم لي فاتمون قاعدة تكري زوج هنايا لي فاتمون يحسبهم في زوج يحسب هذا ويحسب هذا. ها هو المونطون خرج هنا وعندنا المونطون تاع لي زاكسيسوار المونطون تاع لي زاكسيسوار هاوليك هذا خرج هنايا. وعندنا المونطون تاع الروطار تاع رد الروطار هاوليك هنايا. وعندنا المونطون هذا تاع روتوني يتنحيولو من الكوسيون روتوني تاع الكوسيون هذا تسمى هذا التوتال هذا نجمعو هذا روتوني كوسيون والمونطون تاع الفاتمون والمونطون تاع اكسسوار والروطار هادو كاع يتجمعو يعطينا هذا المونطون اللي هو مونطون جلوبال كاع ما فيش ما نقصلوش الرميز يعني ما فيش ناقص تاع الرميز وما فيش الناقص تاع الفاسمون فوالا. واما ريستابيي هذا ريستابيي هو معناتها شحال بقالو نسالوه يعني في الكونطرا شحال نسالولو كريدي واش معناتها هذا باش يحسب كاع هذا المونطون كاع يتيك وينقص منه ما يحسبش هذا باسكو يدخل في لاكاس ديريكت وما يحسبش وينقص منه هذا ثانيت وينقص منه دو روطار فوالا وينقص منه رميز يخرج هذايا فوالا. هذه هي ليسونسيال باش ما نكومبليكاش. ليسونسيال اللوجيسيال يحسب وحده انت جست تدخل لي دوني ويحسب وحده هذا المكان. ليسونسيال هذا روتوني دو كوسيون و لي زو دو روطار هذو ما يدخلوا في لاكاس ديريكتومون باسكو يجوا مور الكونطرا يدخلوا في لاكاس اون فوا يخلصك يدخلوا في لاكاس ديريكتومون تلقاهم مسيتين هنايا هادو الزوج روتوني دو كوسيون اي او دو روطار باينين هذوما. ليسونسيال هذه الكونطرا يعني تو سامبلومون هذه الكونطرا سهله مهله تحب الكونطرا سهله مهله. انا برك في لوكاسيون هنايا اين فوا تكليكي هنا لوكاسيون على هذوما زعما هذه الروبا هذه قفطان ولا روب طونج هذو اون فوا تكليكي على لوكاسيون تكريهم معناتها تكريهم يتنحاو من لا ليست تلقاهم راحوا من لا ليست ها سي بون معناتها هذه هي لا ليست تيب فاتمون بور لوكاسيون. هنا تخيل باش تكري وتكوشيهم ولا تكراو باش يروحوا من لا ليست مازيش تلقاوهم داخل لا ليست ولا كانوا عكس ماش تكريهم ما تخيرش هنايا هذا ريزيرفاسيون باغ اكزومبل هذو ريزيرفاسيون ندير اكتياليزاسيون هذو يروحوا ريزيرفاسيون عكس هذه انا لقيناهم في لا ليست تاع لوكاسيون باسكو عاودوا ولاو وفي الريزيرفاسيون نلقاهم كاع يتيك باسكو ما يتنحاوش الريزيرفاسيون ما يتنحاوش باسكو تقدر تريزيرفي وقت اللي حبيت الحوايج تاعك فوالا هاد الحوايج تريزيرفيهم وقت اللي حبيت. هذه هي بهذه الطريقه. دوكا الكونطرا نورمال واجده نورمال سميتو فوالا
فوالا دوكا هي تحب تمبريميلو ان بون دو ريزيرفاسيون، يعني هاد التيكات صغيرة تكليكي على هادية تعطيك هادية، هادي تمبريمي هاد التيكات هادية. ولا تحب ديرلو هذا بون، هذا في البون دو ريزيرفاسيون، كي ديرلو هنا ريزيرفاسيون كيما هكا. بصح في اللوكاسيون لا لوكاسيون تمبريميلو هادي، امبريمي كونطرا دو لوكاسيون، راهي تمبريميلو هكذا كونطرا دو لوكاسيون اللي فيها كاع ديك المعلومات تاعو، راني فراها كاع المعلومات تاعو، كاع شحال قالو ريست ابيي كلش، يعني كلش. هذه كونطرا دو لوكاسيون بالفرنسي، هذه طباعة العقد الكراء بالعربية، اللي كان فرنسي هاي بالعربية فيها كاع المعلومات ريست ابيي كلش. فوالا وهذه هي بون دو ريزيرفاسيون مي كبير، يعني ورقة كبيرة، سي ان بون دو ريزيرفاسيون بصح يعني ريزيرفاسيون كبيرة، تلقى عندك ارشيف إلا حبيت. فوالا ليسونسيال. هنايا درنا هذه درنا هنا شرح تاع هادو الألبسة هذوما و لي زاكسيسوار، درناهم بالريزيرفاسيون، شرح بالريزيرفاسيون كلشي هذوما، ولا باللوكاسيون كلشي هذوما. هنا دوكايا هذه دخلت خلاص سي بون، هذه دخلت هذه ريزيرفاسيون سي بون. وكان تحب تموديفي، كي تحب تموديفي تباسكولي هنا دير ريزيرفاسيون جديدة، ولا هنا دير ريزيرفاسيون لوكاسيون في زوج، تخدم بهم في زوج. وهنا كاين ليست دي كونطرا، كونطرا تاع لوكاسيون و ريزيرفاسيون. عندك لا روشاش هنا باغ اكزومبل راح السيد دار لك ريزيرفاسيون، مثال ريزيرفاسيون الاخرانيه هذه هاي ريزيرفاسيون هذه نجبدها ريزيرفاسيون وريزيرفا. دوكا جاي يكري، كي يجي يكري نحي كلمه ريزيرفاسيون، نرد هذا اللوكاسيون، جاي يكري ونشوف شحال عطاني دراهم، نزيدهم كاع واش عطاني دراهم مكملنا، ونعطيلو كونطرا تاع لوكاسيون عربيه ولا فرنسي. فوالا وعندنا موديفيكاسيون منا، قال ايطا دو فاتمون، تقدر تكتب من هنايا لي فاتمون باغ لاباس عليها ولا فيها كاش حاجه، ولا لي فوتو تاعها تصورها تاع فاصات. عندك هنا تموديفي البري تاعها، تموديفي البري تاعها هنايا، تعاود تخيرها دوزيام فوا باش يتبدل البري. فوالا واش عندنا ثاني ربي هادي فوالا هادي هي. فوالا كي نروح نشوفو الكالندري تلقى هذا بارتو. ها شوف واش كاين لو 30 ها واش كاين كريا هادو كاع روب بلونش كيف طنطوا روب بلونش عاودنا كليناها روب بلونش. حنا درنا لي زيسال على بها خرجوا كاع تقدر تبان لك بليزيور روب هنا، واللي يفرق بين روب وروب هذا الكود، دير ان كود هنايا كل روبا دير لها كود قدامها. هذا مكان هذه لا فاسون هذه 33 ديرو 37. فوالا نكمل وين حبسنا هنايا. بون حبسنا ليسونسيال. هذا هو الشرح قاليتك موديفيكاسيون تاع الكليون، تقدر تعرف الكليدي تاعو منا. فوالا هاولي كاع الكليدي تاعي موديفي موديفيكاسيون. فوالا كاين كلش نورمالمون تمبريمي. فوالا هادي هي. حبيت نبدل هنا كاراكو، درت 34 كاراكو 34 باغ اكزومبل، نروح للكالندريي باش يفرغ بيناتهم. هذا كاراكو 34 فنقفتان وها كيما تحت موديفا. نخرجو من هنايا قبل نروحو لهنا ميزون باج هادية. هنا دير اللوغو تاعك، دير الاسم تاع لوكاسيون فاتمون هنايا، لوكاسيون ديال لوكاسيون فاتمون هنايا ديال فاتمون. لوكاسيون ديال فاتمون هكذا. نسوبريمي ميزون باج منا. فوالا بقاو دوك ندير لي كونديسيون هنايا، لي كونديسيون تاع لوكاسيون يعني شروط الكراء. دوك نزيد نخدمها هنايا، راني نستعمل فيها مونك.
نزيد نبعثها لك ان شاء الله. هنا نروحو لاكاس. هاي لاكاس واش فيها؟ لاكاس يبان كيما قلنا كاع المونطون كاع يبان هنايا كومبلي المونطون كومبلي يبان هنايا. هاذيك لي ديتاي فيهم هنايا. عندك الطوطال اللي يحسب هذا كاع الطوطال يتحسب هنا. بعديكا لاكاس يتحسب لاكاس معناتها لاكاس معناتها هذا لاكاس الفيرسمون، وهذا تاع روتوني دو كوسيون ودوطي يدخلوا ديكتومون في لاكاس. بعديك هذا توتال مونطون نقصوا منه لاكاس يبقى لنا الكريدي. فوالا هذه هي. اي موديفيكاسيون في الكونطرا تكليكي عليها هذه تموديفيها سور بلاس راكورسي. عندك لا روشيرش هنا ثاني. عندك هنا هذه في دوزيام روبريك هذا عندك لي شارج تاع الحانوت الكتريسيتي صبيغه اي حاجه ولا صرف تاع الحانوت تكتبها هنايا كوم لي شارج تاجوتي من هكذا وتزيد ويحسب لك الطوطال هذه. فوالا عندنا كالندريي شفناه تاع ريزيرفاسيون هاذيك خاطرتو. وعندنا طابلو البور. طابلو البور فيه هنا شحال دخلت في النهار كليكي على لوك هذه بيان ديطايي تقدر تمبريميه. عندنا طابلو البور هنا عاود بين في كل حاجه هنايا. وفيه هنايا تاع روشاشي روتوني اونتر دو دار يعني تحب تحوس على روفوني اسمح لي روفوني هو المدخول بين تاريخين. تحوس على روفوني بين تاريخين تكتب على الشكل فورما هذه تكتب زعما باغ اكزومبل لو 1 2021 حتى لو 30 1 2021 ولا تاع شهر تاع شهرين دير الدات الاولى نعاود اوكي بالدات دوزيام اوكي ويعطيك قايتك في الفراش تاعك نطبقو. وهنا عندك الكليون اللي يكريك بزاف لان الكليون فافوري اللي تلقاه هنايا. فوالا وهنا لو بارك تاعك ذات ديسبونيبل اون لوكاسيون ايموبيلي اون روطار. وهنا الكريدي نو فيناليزي لي الكريدي اللي ما يكونش كامل تلقاه هنايا تلقاه كاع هنا كاين. وكان تكليكي زعما فين هنا تكليكي موديفي تروح للكونطا ديريكتومون تقدر دير منا هنا فيناليزي يتنحى من لا ليست ديريكتومون يتنحى من تنحى من لا ليست ولا دير ديريكتومون من هنايا تخرج تعاود تدخل تلقاهم قطير وحده. فوالا يجي لك اللي تاعك. وهنا تسوبريمي لي كونطرا ولا لي كونطرا درت لهمش الاسم تاع لوكاتير ولا الاخطاء كيما قلت راسي تسوبريمي منا باش ما تعمرش لا باز دوني. بهذه الطريقه نورمالمون كان شرح شويه رابيد باش ما يكونش الفيديو طويل. ليسونسيال خويا من ورقله راح نبعث لك هذا الفيديو شوفوا مليح وقول لي كاش حاجه تحب نزيدها لك ما كاش مشكل ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.